redéployer. Éliminez les ennemis pour accélérer le redéploiement. Indiquez le point de parachutage, votre équipe vous suivra. Not bad, no. Yeah, no. It's totally nice. لا ابن المرة دايزة انا وحطها هو راح دان اخونا ديال سميت هو هنا هو واحد تحت هو تحت هذاك والله هو نيت هبتي لا n'épargnez personne. Oh Il me faut du gros calibre. عندك راه داخل محمد راه ما خليتش فيه دخل خمسة ولا اخر راه ما خليتش فيه والو ها هو خرج هو خرج ها هو طاح هو طاح كرف السومبا سنايبر باي نوت شتي على ماركيتو عبد الله مين Notre escouade a atteint la zone de sécurité. Élimination confirmée. On a localisé ses coéquipiers. Un largage tactique est en route. C'est un peu Ennemi dans la zone d'opération. Oui J'ai besoin de munitions de pistolet. Wouah. Il faut vraiment qu'on bouge maintenant. J'allais faire ma sieste. Ah ouais, c'est marqué. Finalement. C'est l'argent. Attention, une escouade ennemie est à vos trousses. Le gaz se rapproche. Il y a une nouvelle zone de sécurité.
شو هو هذا التيرة؟ شي واحد تيرة شي حاجة. هذا ما عندي منه. نعم. ما يمكنش. ماليش نضرب انا محمد. Come. Ramara. Moran. Ah. Attention, ignorez ça. Ah, si, Moula. Reçu, Longbow 3-1, on approche. كاين فوق واقيلا خصكم سلاح نتوما ياك واخد السلاح ديال واحد خونا انا ماعرفتش ديال من انا خديت هاك لا بغيتي تشريف شي واحد تينيت من هنايا لا كنت عندوز بلاصة السلاح انا عاقل عليها الا لقيت لا شي واحد تينيت من شي بلاصة طيحته الفوق انا كملت عليه صافي شحال قاعد دابا نتايا Toute votre escouade est dans la zone de sécurité. كاين شي واحد هنا جوبونس كاين شي واحد هنا فين طالع الفوق اقول لا راه درت لهم خاب بريسيزيون راو مرا نو
منين؟ سنايبر من الفوق من الفوق من الفوق من الفوق. Soldat ennemi en approche. Oh papa, tu as quinis. Il y a de l'air quelque part là-dedans. Parvenu me force, merci. Ah, ma, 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 عندك راكين من الفوق. واحد كاين هنا وواحد كاين جوج كاين هنا. اش صاحبنا راه كاين غير فين قتلو ها؟ طلعت الفوق. يا سنايبر. كاين سنايبر الفوق عرفتي كي دار ليا ولا؟ هي اما تحت كيتيري فين هما؟ انا هابط فين هما هنا هما هما في الدار هاديك راه راه هما دازو لهنا هما لا حشي غير يرجوني وهاد الدار هادي على اليسار عندك عندك وي اللي واخا يكون انت سنايبر سنايبر كاين كاين بديك الدار دازو من لهيه هما لتحت ناسي سون دو لا سون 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 دو اون لي تخوا اون لي تخوا عندك فوالا اتونسيون اجي جوما اضربك اضربك لا انقش معلم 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 من الرجل جود جوب اخسر ما ادري ما ادري طرح مال ما شاقش التاني نشوف ما يطلعوا لك يا ولاد ستة ستة ثمانية سبعة شتي وانا قتلت دابا جوج ولا ما فهمتش هاد البلاصه كنت قبيله خمسه وقتلت دابا جوج تحسبوا سته سيتي فريمون با غاني لا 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 سو ديبريف votre équipe a survécu bien joué انفيرمي واحد موتكم كاملين avec cette confiance tu انفيرمي repos pour les bras, retournez au travail.